ليش بس عائلتي اني مو مثل اي عائلة؟ ولدي شبعاني نوم واني لي البهذلة، خير ما شفتاني منهم نايمين براسي كلهم. خلصنا ايام الاجازة، مشكلة تر مشكلة. عن بيت ابو مرتي اسجلها لكم بسيدي، ما اسمح لاي واحد يجيني يصيح لقعدي. شلون راح اقصفه وطرده من الغرفة، يعني انت همك عادي فوقها عينك صلفه. رجل بيتكم ومن حقي بكيف امر واتدلل، غرفة نوم جيبولي واثاث البيت يتبدل. قلت راح اتزوج وارتاح حيل، بيت وحدي وراح اصير احسن مرة، تالي شو رجلي قضاها براسي نوم، قمت انا اصرف وارجالي وراه، وحتى كنتور الورث من امي راح، صار له هدومه وغراضي مطشره. انا اريد احكي لكم ليش ارسبت، لان بورب اختلف عندي الوضع، يعايب دروسي وباوع على البنات، بدون مكياج الوجه يلمع لمع، ايوه انا داور وجوه ما ادور نجاح، الحلوة تنفعني الدرس ما بينا فيه. كأنها راح تصير عركة بيت جيراني، احس يما فدوى نص صوتك اشتغل صوت الرفس، بلكت يطلق زوجته واني انقل هالغراض واستفاد كم فلس. كم فلس. تبقى انت احسن ابو ينضرب بك المثل، فوق النجم صيتك، فوق النجم صيتك. رجلي قعد يطلع بس انت ابويا العلم، ولهالسبب جيتك، ولهالسبب جيتك. صح انا ادور ورث بس الورث مو مهم، تهمني عافيتك، تهمني عافيتك. اويلي لو تقتنع وتبيع بيتك الي ويصير لي بيتك. يلا هسه بعد شكو ماكو حجه، تخرجت وهاي هي، هسه لازم تكمل نص دينك. يلا في ما لا نلتقي. تعال تعال دينك دينك بيبي فدوى العين دخل اوفر ربع الدين مال فؤاد بعدين اكمل نص ديني. ولك دينك دينك مو دينك، ايش فيك؟ يما فدوى لله والعطيته، يوم عيد وعرفات يا يما، يوم اشوف نائل بالقفص الذهبي. شفتي؟ شو اسمه قفص، يعني هذا لو تلقيه بالسجن لو تلقيه بحديقه الحيوانات، وانا وضع طبيعي وكلش مرتاح بالشقه. ليش يما شبيك؟ اشي ما شاء الله عليك، خريج والف بنيه تتمناك. شغلتين مو صحيح بالحياة يما، لا الفلوس وسخ دنيا ولا شاب تتمناه الف بنيه. حتى لو، المهم اشوفك عريس قبل ما اموت يا حبيبي. بيبي شو انت قضيتيها علي؟ ايش وقت اشوفك متخرج من الابتدائية قبل لا اموت؟ ايش وقت اشوفك متخرج من المتوسطة قبل لا اموت؟ ايش وقت اشوفك تتخرج من الكلية قبل لا اموت؟ وتخرجت وبعدك عايشه. خلف الله عليك، هاي المرجيه منك، علي ما تطلع غير على ابوك. ولك انت تريدني اموت من كنت بالابتدائيه؟ لا بيبي لا تخافين، بيش ضمان ماكينة وشاشه. يما ترى نائل ما يقصد، تعرفين هو طلعاته قشرة. اي فطير على ابو غير على من يطلع. فطير بس قليل. هاي هي مشكلة، مشكلة وديع ابوه، مو قلنا كل من عدو قبال عينه. لا. كلش كلش. كافي. وديع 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 وديع، اقعد وديع. انت منو؟ زوجتك. يعني شلون؟ كل ما عقدك لازم اجيب عقد الزواج؟ لا مو انا حرقته. ايش حرقت؟ من زوجتك حرقت قلبي على مودك. عبالي. المهم اسمعني. انا اول شيء صباح الخير والعافية. صباح النور. هلا يا عمري. ولو الوقت تجاوز 12 الظهر، اسم الله عليك الرحمن الرحيم. إيه. ثانيا جيت ابشرك، ابننا نائل نجح. الله على هالبشاره يا عمري اللي تفتح النفس. اي، وامي هم جدتي جاي تنتظر جوا. يا سلام على البشارة اللي تسد النفس. قصدي على طاري امك، خفن يا رجلي. حلمت بامك شلون حلم؟ يعني كلش حلو. اقول لك هاي انت قد تحلم. مو صدق صدق امك، كل ما نهمت تجيني بالحلم. شنو الحلم؟ ايه. حلمت اني قاعد على السطح دا اقرا جريدة. قالت لي اشمر الجريدة وشاله بيدها سكينة وبيدها جد، قالت لي اكل الجد حتى اذبحك. على طاري الجد. ايه. ام بتقول جيب لنا ذبيحة خلينا نذبحها. شفتي؟ تحقق الحلم. امك ما قادر عطلي يا عمري، قدرت علي. هاي شنو؟ شو ما عاجبك؟ لا عاجبني، زين اقول لك يعني لازم طريق كامل، ما في اربع كراعين ومعلاق راس باتشه مثلا، لا طريق كامل. هاي شنو وديع؟ لا ما يصير، ام تقول لازم خروف فجران دم. امك تريد فجران دم وانا علي حرقان الدم، لا حول ولا قوة الا بالله. ها شلون هسه وديع؟ يعني هذا ابننا نائل لازم نذبح له خروف، امي شنو علاقتها بالموضوع؟ وديع اقعد. اجيب ذبيحة، اجيبها. اقول لك حبيبي قوم صحصح وخذ لك دوش حلو، انزل بدل وروح جيب لنا خروف زين، ما اريده مريض، ما اريده كسلان، ما اريده عاوي. لا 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 لا، حجيب لك ذبيحة. اول شيء اسهل على سمعتها، اخاف ما اسوي صخر مثلا، تمشي ويا اصدقاء سوء يحششون جيت مثلا، لا لا راح اجيب لك ال CV الكامل مالها. ايه. اخ حبيبه. زين امي شنو علاقتها بالموضوع؟ اي امي شنو علاقتها؟ اذا قالت حبيبه قالت لبيبه، واذا قالت لبيبه وديع يحط ايده بجيبه. شلونك عيني ابو صغير؟ 100 هلا، 110 هلا، 115، 120. يابا على كيفك، هو ايش يصير احنا بمزاد؟ يابا مو الطليان قاعد تصعد، يلا 125. كافي كافي هنا، كافي كافي. اهلا وسهلا بك. عيني ابو صغير، انا دزوني عليك وقالوا ابو صغير انسان طيب. نعم. وابن حمولة. نعم. وخوش انسان. نعم. ورائع. نعم. واسعاره رخيصة. لا ليش تصير حسب يا سكر؟ هنا الاسعار مو هنا بهالجوبه وذيك الجوبه، فهمت؟ ابو صغير، انا من دزوني عليك قالوا انت ابو مصلحة وتعرف الطري زين من المو زين، والخرفان كلها تحلف براسك. وصلت. بس ليش تصيح؟ بس فهمني. عندي طليان مربربه، طليان تخبل، ما تفشل احد، شوف قلب وخذ. ياهو منهن؟ ذاك شوفه، شوفه شلون ليه وشلون صوف. انت ليش محسسني انه هاني ميزته من دون كل الطليان؟ هن كلها طليان، بيها صوف وبيها ليه وتمعمع، شنو الفرق يعني؟ لا يا هسه بس افهم ليش تصيح. هذا الوحيد من دون الطليان من يمعمع. ها؟ ما اقدر انام الليل كله الا اسمع معمعته. يعني انت الصبح تسمع فيروز وبالليل تسمع صوت طليان يا عمري؟ ما اقدر افارقه. زين شنو الحل اذا اشتريه يعني ما تقدر تفارقه؟ اخذك تبات يمي يا عمري حتى تسمع المعمعة مالته يا عمري. لا حموت يا ابو صهيل، لا تصيح بدون عليك. شوفه شوفه شلون طلي، بس اللي والصوف ذاك الحساب. زين عندي فكرة. نعم. اذا تبيع لي اياه بدون ليه وبدون صوف ايش قد سعره؟ شنو؟ بايع لك وارد امريكي غرقان يوم مضروبة لو ما بيها بنيت. لا يعني قصدي شوية. هسه تشتري لو لا؟ ايش قد السعر؟ الك برختين ونص. يعني ما بيها مجال بعد؟ ما يصير. ايش تصيح يا اخي؟ لا تصيح خاطر الله. هسه تشتري لو لا؟ اشتري. ليش تصيح؟ حتى تعرف انت ايش سويت بيا، كل الطليان تسوي نقرس بالرجلين ما عدا طليانك تسوي سكر يا عمري. او هسه شو تريد؟ جيبه وديه. اشكرك عيني على الخير، على الخير والبركة، على الخير. الله يبارك بعمرك. ليش هالزحمه؟ معوده جيتكم انتم كافي. اي زحمة ماكو، ليش هو كم نائل عندنا؟ خيعونه النائل تخرج شكو على قلبه. طبعا خيعونه احسن من عندك. يمه انا كنت اقدر اطلع الاول على المدرسة، بس الناس من وينهم؟ ماكو واحد احسن من واحد، كل الناس خير وبركة. شنو ماكو واحد احسن من واحد؟ هذا ابنك الطايح حظه صار براسه خير وتخرج. الله يا الله. ما ادري ذولا جايين يهنون لو يهينون، ما ادري. ادخل تستحي. لك بابا كلهم الف، ماكو غريب. ادخل لك تعال شلون؟ لك ممكن تهلكني بقى. لك هذا نايلون سمال. لا تستحي. ها لك ما شايف نسوان بحياتك. اقدم لك الاخت ام فؤاد والاخ فؤاد تكرم، وذيك مرتي اقدم لكم الاخ طلي يا عمري. طلي؟ مو قلت لك يعرفوك يا عمري؟ خيعونكم عمو بنائل اشتريتوا طلي. طبعا خيعونهم، مو احسن عندك؟ ولك صار لك سنتين ما ذابح ضحية لابوك، لا فوقها يوميا يجيني بالحلم ويقول لي، اقول ليش؟ ايش انتوا خلصتوا علي بس نواشف. وديع؟ ما نعم. شكو جبت الطريق هنا؟ بعد وين اوديه للجيم؟ قلت اجيبه هنا يتعرف عليكم، ناخذ وياه سيلفي، ها يعني ويتغدى ويانا حتى يصير بيناتنا جت وملح يا عمري. انت مو قلت لي جيب طلي حسب وصية امك يا عمري؟ مو قلت لك قصدي يعني ودي القصب يذبحه؟ وبهاي المناسبة اعطونا 25 مال القصابه. والباكه والجلد والمعلاق ان تقبل هذا يذبحك؟ خيعونكم بيت ابو نائل، جرسكم ما عطلنا من الثمانينات. هلو فؤاد. زاد فضلك حبيبي. انا قلت لك تفضل، قلت لك هلو. مو اني بصراحة سمعت عندكم ريحه مال بقلاوه بالدهن الحر. الريحة تنشم ما تنسمع وتنوكل. شلونك عمو ابو نائل؟ شلونك خالم نائل؟ شلون بقلاوه؟ هلا هلا ومسهلا. لا هلا ولا مرحبا، شنو انا ذنبي اشوفك في اليوم 4 مرات يا عمري؟ لا عمو انا جيت اسال عالطلي. يا طلي ولك، طلي مو انت اخذته حتى تذبحها. لا خاله انا طلي ربطته يم بابكم. يم بابكم صدفة وربطت الطلي يم بابكم. لك انت تقشمر علينا؟ اشو الطلي لا دق باب لا معمع. شفتك ما شفت الطلي، وين الطلي يا عمري؟ الطلي اعتقد يا عمو حسب التحقيقات انه الطلي انهزم. نزل رجلك هي ابن الزلابيه، وين انهزم؟ يعني مثلا رجع الموطن الاصلي بالجوبه؟ لبيبه؟ الطلي مباقي يا عمري. ابو صغير بدون صياح، ماكو طلي اللي اشتريته منك. بصراحة لا غزر بي تبين ولا حشيش يا عمري. انت جاي تتصنت علينا، حلقك ما تفتح، افتهمت يا عمري؟ فهذا الطلي بصراحة يعني لا غزر بي لا جت ولا ملح، انهزم يمكن رجع لك يا عمري. شنو؟ شنو ايش قالوا لك؟ بايع لك زاجل ورجع لي؟ منو قال لك هذا الحكي يا ارعن؟ صحتني؟ هو انت ارعن بابا، نام كمل نومك بابا. انا بصراحة صوتي لو ما اخذ بي receipt وصل كان ما ضرى يا عمري. انت ماخذ من اديداس، ماخذ من نايك يا عمو، صدق كذب. اسمع عمي، انا ماخذ صوره للطلي وراح اطابقها ويا طلي طلي. بلي بلي. لا مو بلي بلي، طلي طلي. لا مو طلي طلي، بلي بلي. عمي تعرف الطلي وكلتوني بالبلي بلي، خاطر الله شوفوني الطلي وين يا عمري. اسمع عمي، اذا لقيته للطلي هنا اخذ ببداله 3، 2 لي يا عمو. بالعافية عمري. وين ما تقع خد تقع. هسه هذا نائل ليش محسسني انا صاحبته مو ابوه؟ لك اقعد اقعد، الطلي مال تخرجك مباقي يا عمري. وذا يا يابا ليش محسسني مقرر القسم مات؟ وانت ليش نايم على ستي يا عمري؟ يابا حبيبي انت مو علمتني قلت لي طموحاتك واحلامك لازم تحققها؟ ايه؟ اي غير انام واحلم حتى احقق احلامي. وتنام وتحلم على ستي يا عمري. احلم بس قليل. ايش كبره ايش قده يضيع صايرة دايرة. هاي هذا حظنا. هسه انا لو سامعه كلام وديع وجايبه دجاجه ها هم رجعوا علي وذبوها براسي وقولوا انت اللي اقترحتي هذا الاقتراح مو؟ لا يما لا لا يا حبيبتي، ليش انت من جايبك بالطاري اصلا؟ بس انا اقول لوش هاي الخسارة؟ حرامات. حبيبه هاي يما شوف مو خوش فال. يعني شنو مو خوش فال؟ يمكن من ضاع الخروف نائل يضيع مستقبله ويطيح حظه. يمه يمه فدوى صفنتك يا عمري. شوف هالرموش تتخبل، شوف هالكراعين اللي تجنن. هذا يضيع من عندنا مع الاسف. بعدين هذا بالمطبعه كاتب لي فقد خروف ورقم تليفون، شنو هاللغوه هاي؟ خل اخابره. يبي مواصفات. ابو الخروف او ابو المطبعة، ابو المطبعة. اي حلو. الله يساعدك. يابا شنو فقد خروف ورقم تليفون؟ ايش غير تكتب المواصفات. هذا عزيز علي. ايه شنو انا منو؟ انا بطلي. كم واحد مثلي ضايع من عنده طلي بس اني. اخي ما يصير، هذا عزيز على قلبي. بالقوة جمعنا فلوس يلا اشتريناه. المواصفات؟ ايه البارحة الليل كله انا معمع سهران اكتب المواصفات. دقيقة. عندك ورقة وطلي؟ ورقة وقلم؟ اكتب. فقد الطلي المدعو خروف يرتدي صوف يميل إلى الأصفر، ومن يعثر عليه تسليمه إلى ذويه. شنو من ذويه؟ أني يعني اكتب بين قوسين عائلة وديع، إحنا ذويه. إيه عزيز علي هذا. والذي يلقاه، بس بالفصحى، والذي يلقاه له مكافأة مجزية تبلغ 10 شياش تكة بدون لية. إيه وياها الخبز والطماطم. شو عليك انت بهالتفاصيل يا اخي؟ انا حير بيه. يجي يمي واوفر لك كل شيء بس خلي يجيبه. وين وصلنا؟ للية؟ ايه بدون لية. نصف معلاق، 3 كراعين. يابا ادري الخروف عنده 4 كراعين، قابل معلومة جديدة، بس الكرعون الرابع ذكره من الطلي. التوقيع ابو الخروف وديع. ماشي، يلا مع السلامة مع السلامة مع السلامة يابا. الو لبيبه. اي لزقت الاعلان ابويا. حجارة بطلي، يعني حجارة بظلمه، بلكي يجيبوا لنا اياه. مع السلامة يا عمري. مع الاسف لو ضايع وميض ولا ضايع الطلي. اي ثمرتونا. هلا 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 ام فؤاد، فوتي. شلونك عيني؟ الله يسلمك، الحمد لله. اقولك عيني ونائل، هذا ثواب ذبحها فؤاد على روح ابوه، وقال لازم توديه لبيت ابو نائل. اي، ويقول خيعونهم راح ياكلون لحم وبدرب جداده. اقري الفاتحة على روح ابو فؤاد. اقول لك خيه، فؤاد صار له سنتين ما ذابح خروف لابوه، ايش معنى هسه من ضاع الطلي مالتنا يذبح خروف؟ هاي هي من لحم ثورة وطعمه. شلون داده؟ اقول ان شاء الله يعيش فؤاد وكل سنة وكل عام ويذبح خروف لابوه، الله يرحمه. يخلي لك نائل ان شاء الله يعيش ويذبح الابو. الله يسلمك، الله يبارك فيك. ها؟ والله ايش تحكي وياها؟ شو راح انام والطلي مو بحضني؟ شلونك وديع؟ هلا بشركة الحليب. شلونك ابو نائل؟ الله يسلمك يا عيني. شلونك ابو نائل الورد؟ تسلمين يا عمري. شلونك يا احلى عمو؟ عمو شنو؟ هاسكاروك يعني؟ تراني كلش صغير وبعدني شاب، انا مواليدي 1900. هاي ايش تسوي؟ صاروا فعلان ومخلي صورة الخروف، على شنو؟ انا سويت هذا الاعلان عسى ولعل واحد عنده ضمير وابن حلال يلقى طلي ويرجع الذوي. انت بيا زمن تحكي، وين اكو واحد يلقى طلي ويعوفه؟ بالنسبة إلك اذا لقيت طلي ما تعوفيه الى ان يفلس. يعني هسه مثلا الاخ يعني ابدا حكمك بهذا الموضوع. قول. وانت صاحب ضمير مبين عليك. ايه. وشاب خوش ولد يا عمري. اكيد. اذا تلقى طلي ترجع الذويل ولا؟ شنو؟ رجع له دخل اشوف الطلي اتشلب بيك بدي اتشلب والله، حتى اشوف وانام واسبحه همينه. تو واحد بطران. يعني يا عمري برايك وراي الاخ اكنسل الاعلان؟ طبعا كنسله. هسه خابره بالمطبعه واخليه يكنسله. خابر. الو، انا ابو الطلي يا اخي، رقمي سيفه، ايش بيك؟ غير المواصفات حبيبي، اكتب مواصفات جديدة. طلي يحمل بيديه كيس ابيض وكيس اسود، شعره مرتفع مائل الى السواد الفاتح على اليسرى، يرتدي ربطة عنق نوع الرفيع، جاكيت ويلق فيه 6 دقم. يا عمري. وديع تعال تعال. شنو؟ هيا اعلانات، سوقت اعلانات. تعال يا ابن الحلال، تعال وشوف الطيلي مالتنا اللي ضاع. اي ترى انذبح وتوزع على روح المرحوم ابو فؤاد، رجل خيعونها. سمعي لبيبه، كيف نطور زراعة البنجر؟ وين هذا وين؟ زين شو تطور منه؟ هو بنجر. زين هذا سماه بنجر، كان احساسه بذيك اللحظة؟ بنجري. زين اللي يبيع بنجر شو يسوي له؟ بنجرجي. اوف اوف يا ستار يا ستار من هالاوف. يابا على كيفك انت، عندك ضغط يرحم امك يا عمري، شبيك اوف اوف؟ فؤاد. شبيه فؤاد؟ الطلي. فؤاد الطلي انقلب طلي؟ اقول لك وديع، لا تظل طيب وبريء، واضحة مثل عين الشمس. ابو فؤاد صار له سنتين من توفى، فؤاد ما فكر يذبح له خروف. ايش معنى ما ردنا نشتري خروف هسه؟ يلا اتذكر. هاي منو ديتو كل باب بهاي الطريقة؟ يمكن طلينا جلد ورجع لنا. صدق انت بطران، كل عقلك الخروف بعده طيب وراح يرجع لك. وديع. تقوم مو البنجر. عيني ابو نائل، الحقي فؤاد ما ادري ايش بيه. مات؟ ما اسم الله عليه، ايش بيك؟ بيش طالبه طلابه؟ لا ما اعرف ايش بيه، يصيح من بطنه، بطنه توجعه، بدي اروح لك بسرعة. يعني ما مات؟ لا. لا مو خوش خبر. ليش؟ يصرخون بطنه؟ ايه احتمال فشل كلوي. يا ساتر، بسم الله الرحمن الرحيم، بدي اروح لك يلا بسرعة، ولا راح يموت من ايدي. بدي اروح. هسه لا تخبصينا، هسه يلا بسرعة. كون فشل كلوي يا رب. فؤاد، هسه واحد مريض مخلي جفيه بجيبه، شنو يا عمري؟ يدشيله يا ولد، يدشيله. ها شنو؟ صدوق كذب. يا عمري هسه اذا البس هذا الجف واصمت ابنك براجدي، مو اخلي الراجدي يطلع راجدي معقم؟ اكو واحد يخلي جف بجيبه يا عمري؟ عند العافية ام فؤاد. لا تخافين عيني، بالريش عيني بالريش. 100,000 مرة قلت له بابا لا تاكل هالقد لحم، يجيب ويعبي يجيب ويعبي، تقول قايم من وجعه. احنا اهم شيء وصلنا ابنك محروس، وصلناه سلامات للمستشفى، لانه ان شاء الله لو ميت بالسيارة مثلا يعني، ها هو عبارة عن جزرة وسطية، اشمره بالجزره الوسطية، البلدية تحير تشمر ابنك بالمحاويه لو تشيل الرصيف مال الرصيف الجزره يا عمري. يعني ابو نائل انا هواية اشكرك، ما اعرف شلون اجازيك. لا تشكريني، لا تشكر على واجب، احنا اهم شيء عندنا زلاطه. شوف راح اطمنك، انت قلب ام، شوف يا عمري هاي الطبلة مال المستشفى، شوفي ايش كاتبينها؟ طقطقة مايسين. ها؟ مو هو يطقطق بالليل. نقري مايسين، يعني هو عنده صار نقره بالقلب. شوف هنا بالاخير راعي كاتبينه مقبره مايسين. يما اسم الله على ابني. لا هو هذا دواء جديد لازم، مقبره مايسين للاجراء اللازم، فنسلمه لاقرب مقبره، هو ان شاء الله يطيب يا عمري. وبعد اشتغل الدواء راح يموت. وصي والله ماني فلوسكم يا عمري. يما قام يمعمع. اقول لك ذولا شادينه مغذي لو ما يباكى. خيعونكم بيت وديع. لا قعد مع الاسف. جايبين طلي نائل. بس انا بوقته وذبحته وزعت اللحم بثوب ابوي الله يرحمه. شلون اكلت لحم؟ كم لحم؟ عوفيه خلي يكمل اعترافه، ممنوع كتم انفاس المتهم. لا مو هذا من قد ما مريض قام يهذي وما يعرف شو يقول. ايه ناودي ايش قال بهلول؟ هسه اذا اصمتك بالدبه مال الاكسجين وبدلها بدبه مال غاز احد يلومني يا عمري؟ لك هسه بوقت الطري إيه ليا وين؟ ليها كبرها تزلطها زلط يا عمري، الجلد وين؟ الباكه وين؟ المعلاق وين يا عمري؟ ليش انت شنو؟ كنت عايش على امل رجعت وديع؟ هنيالي بيك، اي والله هنيالي. ولك ما خليت جوبه ما دورتها، ما خليت قصاب ما سالته، طلعت انت بايقه، اليوم اطلع الليه من زردومك. ليش بس عائلتي أنا مو مثل أي عائلة، ولدي شبعاني نوم واني لي البهذلة، خير ما شفتاني منهم نايمين براسي كلهم، خلصنا أيام الإجازة مشكلة تر مشكلة. عن بيت ابو مرتي اسجلها لكم بسيدي، ما اسمح لاي واحد يجيني يصيح لقعدي. شلون راح اقصفه وطرده من الغرفة، يعني انت همك عادي فوقها عينك صلفه. رجل بيتكم ومن حقي بكيف امر واتدلل، غرفة نوم جيبولي واثاث البيت يتبدل. قلت راح اتزوج وارتاح بيت وحدي وراح اصير احسن مرة، تالي شو رجلي قضاها براسي نوم، قمت انا اصرف وارجالي ورا، وحتى كان دور الورث من امي راح، صار له هدومه وغراضي مطشره. عندكم ليش رسبت؟ لأن بورب اختلف عندي الوضع، يعايب دروسي وباوع على البنات بدون مكياج الوجه يلمع لمع. ايوه انا داور وجوه ما ادور نجاح، الحلوة تنفعني الدرس ما بينا فيه. كأنها راح تصير عركة بيت جيراني، احس يما فدوى نص صوتك اشتغل صوت الرفس، بلكت يطلق زوجته واني انقل هالغرض واستفاد كم فلس. كم فلس. تبقى انت احسن ابوه ينضرب بيك المثل، فوق النجم صيتك، فوق النجم صيتك. رجلي قعد يطلع بس انت ابويا العلم، ولهالسبب جيتك، ولهالسبب جيتك. صح انا ادور ورث بس الورث مو مهم، تهمني عافيتك، تهمني عافيتك. اويلي لو تقتنع وتبيع بيتك الي ويصير لي بيتك.